نخلوها الحلقة الاخيرة باش نطلعوا بها vitamine C في هذه. هاي les chiffres تاعك، ما علينا شيء. هذا شوف عمي كيفاش راك مريح في الصالون وما تقدرش تروح للكوزينه، تقدر تفليكسي من الصالون المقله. جارك ما عندوش البطاطا، ابعثها له flexi من الصالون تاعك للمقله نتاعو. هاي لك هنا على نسيبتك اللي تقضي لها في ال sachet، تبعثهم ولا تستر flexi. هاي لك هذه la puce تاع جيزي. نحينا la puce تاع جيزي، نبلاصيو la puce تاع نجمه. نجمه تخدم لك la râpe، زروديه، بيض رابيض مغلي، فرماج. روح restaurant 5 étoiles، demander order، ما يعطيكش زروديه مرابيه كيما راك تشوف فيها هنايا. هذا كي العرق تاع الزلاميط ولا كي سباغيتي. شوف ربي يبارك يا اخي، هنا على المباشر. الحين la puce تاع نجمه هذه، عندنا جيزي، عندنا نجمه، نبلاصيو la puce تاع نجمه ستار اللي هي تخدم لك نجمه ستار اللي تخدم هذه تريحي الخضرة. شوف عمي كيف légumes تاع شوربة، جواز، bouillon، قسم لا بطل بالموس، تقسم تقطع تقلب يا اخي. هامي la puce تاعك تاع نجمه ستار تخدم لك légumes كيف راك تشوف. الحين la puce تاع نجمه ستار نبلاصيو الو. علاش سموها الو ولا والو؟ ما كاش اللي على بالو. bébé صغير، انسان كبير، تعطي له فاكهة حيه ما ياكلهاش، ما عندوش الاسنان، ما يقدرش ياكل خضرة حيه، لازم ترحيها. باش ترحيها بالالو. كيما الشيخ هذاك كان عندي الصباح، قال لي راني في رحمه، قال لي ديت عليك la série، قال لي المدام ولا تسربي لي البطاطا في ال biberon ولا تخرج له فيه حليب. على المباشر. الحين la puce تاع الو هذه نبلاصيو موبيليس يا اخي. موبيليس هو الكل يتكلم، موبيليس اللي عنده الخلعة برك اللي ما يشوف، ضربه gauche ضربه droite. تقول كان تروح ضيف يا اخي، يحطوا لك plat تاع خيار هكذا ولا plat تاع فريك هكذا. حين الا جيت عندهم ولا غلط في الطريق، l'estomac تاعك تخلع، تتلف لك الباب مع الطاقة، تصودي من البالكو، يديروا في الجورنه. هاي هنا على المباشر. هنا la puce تاع موبيليس، عندنا la fixe، بطاطا كوشة، خضرة décorée تاع la salade، gâteau كيما يجي معاها الموس. هذا الموس هذا فيه الاسنان هذو اللي دوين يحملوا les écailles تاع، ينحي لك les taches تاع البطاطا، ويخدم لك واحد ديكور في القارص، في الطوماطيش، في الخيار. حبه خيار كيما انا حبيت تحطها في plat تاع شكلاطه ديكور، تحكم الموس تاعك، واحدة هنا واحدة هنا، ودور على الحبة. ما تقرا سبورة، ما هي حاجة واعرة ما والو. اقسم برك الحبة على زوج كيما راك تشوف، تعطيها لك ورده. هذه يعني واش دير؟ حكم لها الكرسي نتاعها هذا، هاي تاع كيما راك تشوف، نحطها كيما راك تشوف، زيد لها حبه كيما هكذا، وزيد حكم لها حبه تاع ال betterave. وين راهي الحبة تاع ال betterave هذيك؟ زيد نحي لها شغل حبه تاع زيتون ولا حبه تاع ال betterave، وحطها الضيف تاعك، حطها له وحدها فوق الطلاق كي تطور لي الحناني حتى ينوض ويروح وخلاص. هاي تاع المباشر. هذه la première pièce راهي هنا. la deuxième pièce تاع les frites، les lames inox واحدة، منتوج جزائري اثنين يا اخي. حبه بطاطا كبيرة ولا صغيرة ولا فيها رطل ولا فيها كيلو يا اخي، تبع القانون. حنا ما نقولوش كاين 6700 قانون، كاين زوج قوانين يا اخي في l'autoroute. القانون الاول يقول لك تكون حاجة كبيرة بلا ما دير حزام الامن عقب 190، والقانون الثاني يقول لك تكون حاجة صغيرة دير حزام الامن هذا باش ما ينحولكش ال permis في الكوزينة. هاك يا اخي، دير حزام الامن تاعك هنا باش ما ينحولكش ال permis في الكوزينة. هاي ال frites 8 millimètres carrés، ما كاين لا 60 قانون ولا 70 قانون. هذه واحدة تاع الفريك، تاع الشلاضه تاع الفريك. عندنا تاع القارص، هذه تاع القارص يا اخي، هذه اللي خدمها عطاو له جائزة نوبل للفساد، تلمو مليحة بزاف، كرموه بزاف. شوف يا اخي، هذه حبه تاع سي وحده جديدة، معليش باش الانسان يعرف بلي راه مدي حاجة يخدم بها. حكم l'appareil تاع، حكم الحبة تاع القارص كيما هذا، باش تقسم حبه قارص على زوج يا اخي، تضرب شوية فوق شلاضه وترمي في la poubelle، ماشي مليح يا اخي مع التقشف، خاصة مع التقشف. نحينا القشرة لافو كيما راك تشوف يا اخي. هذا حكم l'appareil تاعك، تركبها شغل boulon 24، هذا ما كان. شوف يا اخي كيفاش كي تشوف joint spi هذا غلق الحبة تاع القارص، من تنحي ال bouchon هذا، زيدها شوية، زيدها شوية زيت باش تضرب زيت زمور الداخل. mais ما حبيتش نزيد زيت فوق السردين، بلا ما دير زيت يا اخي. عاود تغلقها زوج ضربات ثلاثة، رش عليه وخرج عينيه. يجيك ضيف يضمن القاس، تضربو زوج رشاد كيما هكذا، وريلو الباب اللي صوتي من البايكو. تشينا في 2016 حلقة بازات، تشري 4 كيلو تاع تشينا مع التقشط، تشري حبه تاع تشينا، ركب لها l'appareil كيما راك تشوف عمي، ورش رش على الطفل، رش على المدام، رش عليك، رش على جاركم اذا كان عقب الطريق. ومن بعد تسرع كاع تاكل في حبه تشينا عمي مع التقشط تاع 2016. واش نزيدو يا اخي؟ نختموا الحصة نتاعنا بضيف الحصة. سبب التقشف هذا هو سبب التقشف تاع ضيف الحصة تاعنا نتاع اليوم اللي راه معروف عالميا. هذا باه استدعيناه للحصه هذه عامين وحنا معه في الاتصالات، اللي هو عزيز بزاف على الشعب الجزائري، على هذيك اللي استضفناه، اللي هو السي خليل. هذا واش يخدم؟ هذا باش تخدم به لازم تفيكسيه في l'axe تاع البلاد، ما ديروش في الحدود مع مالي، مع تونس، مع ليبيا، ما يخدمش، لازم في حاسي مسعود وتبدا تدور. كيفاش تدور؟ ماشي حاجة دور كيما راهم يدوروا في البلاد من 64 واحدة واحدة، ما كانش يعرف يدور 64 يبدا تعمر الحال 60 غير ما كان والو، وراك تدور. اخي ما كانش ما عرفش يدور. الشعب الجزائري في 2007 داه الاول في التدوير في العالم. كي تشوف هذا خرج منا 1 centime marqué stop. مركز تقدم الاستقالة واطلع، الله يسهل عليك، واضرب طلع. شوف ربي يبارك، يعني البلاد اذا كان فيها تدوار خلاص كذا ثم تتطور كما راك تشوف، يعني ثم في اليابان ما تطور. وبفضل دور يدور الشعب الجزائري في 2016 اول شعب في العالم كلا بطاطا رسول مضادة للتقشف. اليونان عندهم 60 سنة في التقشف، ما اخترعوش وحده كيما هذو. هذه كي تغدى بها، زعما راك تغديت بوحده كيما هذو، يلحق عليك العشاء انت تجوع، هي تبدا تكسر في l'estomac، تبدا تشبع ما تاكلش. تقشف 100%. عندك واحدة تاع شلاضه.